السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفة نت. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقة تحضير هاد الوصفة الرائعة والفعالة والمجربة لعلاج السعال او البرد في 3 ايام. وصفة امنة للحوامل وكذلك للاطفال الصغار، وهي مجربة 100% ونتائجها مضمونة باذن الله. بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو اللفت او الفجل الابيض، القليل من السكر سنيدة أي السكر الخشن، ثم أو العسل. ويستحسن استعمال العسل، يعني إذا كان متوفر عندكم العسل، عسل النحل 100% طبيعي، أفضل من السكر. لكن إذا لم يتوفر فكذلك الوصفة بالسكر تعطي نتائج جد مذهلة. نمر الآن نوريكم طريقة تحضير الوصفة بطريقتين. إذن على بركة الله، بالنسبة للطريقة الأولى غادي ناخذوا الفجل أو اللفت ونقوموا بعمل ثقب من الوسط بهذا الشكل. إذن على بركة الله كما كتشوفوا هنايا فرغنا الوسط. الآن نقوموا بوضع السكر أو العسل، يعني الاختيار كيبقى لكم. إلا كان متوفر عندكم العسل، عسل طبيعي، عسل نحل حر أو حقيقي 100% فنستعملوه. وإذا ما كانش عسل حقيقي وعسل حر فنكتفي فقط بالسكر الخشن أو السكر سنيدة. نعمر الوسط. كما ممكن أيضا نستعملوا السكر، يعني السكر عادي، سكر على شكل حجر، بنفس الطريقة، يعني نعمروا هاد الحفرة. اذا كما كنشوفوا هنايا عمرنا اللفت. هنايا كنوضعوا الغطاء ونوضعوه جانبا ونخليوه تقريبا لمدة 2 ساعات على الاقل، ويستحسن ليلة كاملة. اذا نمروا نوريكم الطريقة الثانية. بالنسبة للطريقة الثانية هي كناخذوا كذلك هاد اللفت او الفجل وكنقيوه. إذن هنايا كناخدو حكاكة في الجهة الصغيرة نحكو هاد اللفت. إذن هنايا من بعد ما حكينا اللفت كناخدو هنايا سواء نوضعو عليه السكر، يعني هنايا وريتكم طريقة تانية السكر، أو نوضعو العسل. بالنسبة لهاد العسل هو عسل برتقال. أنا هنايا غنستعمل هاد العسل، هو عسل ديال الربيع، يعني عسل الربيع، وهو احسن وافضل من عسل البرتقال العادي. ويستحسن لو كان عندكم عسل الكاليبتوس، يعني يعتبر افضل بالنسبة للعلاج. اذن بنفس الطريقة كنحركوا العسل مع اللفت او الفجل. كنلاحظوا كما كنلاحظوا هنا بانه بدا كيطلق لنا الماء. اذا بنفس الطريقه كنسدوا العلبه وكنحتفظوا بها لمده ليله كامله او فقط 2 ساعات، يعني يستحسن نخليوها في الثلاجه لمده ليله كامله قبل الاستعمال. اذا متابعينا الكرام، ها هو شكل الوصفه بعد ما مرات ليله كامله. اذا وها هو العصاره اللي كنشربوه بعد كل وجبة لمدة 3 أيام 3 مرات باليوم. النتيجة ديالها رائعة وفعالة ومضمونة 100% بإذن الله. وبالنسبة لهاد اللفتة كما كنلاحظوا فكنلاحظوا هنايا خروج الماء، وهذا الماء هو اللي كنشربه كذلك بعد كل وجبة. بالنسبة للوصفة فهي فعالة ومجربة 100% ونتائجها مضمونة بإذن الله. نتمنى انها تعجبكم. الى عجباتكم ما تنساوش لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش توصلوا بكل جديد. الى وصفة اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.